السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانة؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفة كتساعد واحد الشكل كبير بالنسبة للناس اللي كيعانيو من نزلات البرد. وهذه الوصفه راه صالحه للكبار والصغار، وصفه ممتازه طبيعيه 100%. لان كثير كنعرفوا ان دابا هاد التقلبات ديال الجو كثير كيعاني من المشكل ديال السعال، يعني ديال نزلات ديال البرد. وهاد الوصفه غتحميكم بزاف، كنتمنى منكم تجربوها. يعني غادي تعملوها يعني الكبار، صالحه للكبار وحتى للوليدات الصغار، يعني امنه. وغادي تشوفوا يعني فاش تجربوها راه غادي تشوفوا يعني كتساعد بواحد الشكل كبير يعني في المشكل ديال الحلق. كيف قلت لكم الحلق حتى بالنسبه اللي كتكون عندهم نزلات ديال البرد، غير جربوها ان شاء الله وغادي تشوفوا النتيجه اللي غادي تعجبكم بزاف. مكونات جد بسيطه. اول حاجه اللي غادي نحتاجوا ليها كيف كتشوفوا نحتاجوا الحامضه. ناخذ واحد الحامضه وغادي نحاولوا كيف كتشوفوا غادي نحيد ليها غير هكا على الطريقه هذه. هانتوما غنحاولوا غنخويوها غير شويه. هانتوما والحامض يكون راه كنعرفوا الحامض يكون فيه الماء. هانتوما غادي غير شويه نحيد ليها هاد اللوب غير شويه للداخل. كنعرفوا ان الحامض راه مزيان، يعني العصير ديال الحامض راه ممتاز للحلق، فهو مضاد حيوي طبيعي بالنسبه للحامض. راه كيساعد واحد الشكل كبير، غير هو والعسل. راه كنت اخترت كنديرو انا غير هو والعسل، راه ممتاز للحلق. من بعد غادي تجيبوا هاد الحامضه غادي توضعوها هكا فوق البوطه وتشعلوا. يعني غادي تشعلوا ليها وغادي نخليوها حتى تسخن مزيان. حسوا بها بدات تسخن. هانتوما هي راه غادي تطلق داك الحامضه، راه غادي تطلق داك السيرو ديالها. المهم هانتوما كيف كتشوفوا توضعوا الحامضه فوق العافيه. شنو غادي نضيف؟ غادي نضيفوا معلقه ديال العسل. هانتوما كيف كتشوفوا غادي نضيفوا العسل، معلقه صغيره ديال العسل. وكنتمنى هاد الوصفه هذه تبارطاجيوها، لان كنعرفوا كثير يعني هاد الوقيته هذه راه بزاف ديال الناس كيمرضوا يعني بالسعال، يعني النزلات ديال البرد كتجي الكحبه صعيبه. المهم غادي تضيف واحد المعلقه ديال الزيت البلديه، زيت الزيتون، وغادي نخليوه حتى يسخن هاد الزيت وهاد العسيله سخن. عاد غادي نضيف واحد المكونات اخرين. هانتوما غادي تشوفوا معايا نخليه حتى يسخن مزيان. هاد الوصفه صدقوني راه ما تجربوها غادي تشوفوا النتيجه ديالها. يعني وصفه طبيعيه 100% صالحه للوليدات الصغار حتى الوليدات الصغار. الوليدات الصغار حتى هما كيعانيو بزاف من المشكل ديال الكحبه وهاد كتجيهم نزلات ديال البرد صراحه صعيبه. يعني كيف قلت لكم راه هاد الوقيته راه بزاف ديال الناس مرضوا بهاد النزله ديال البرد وكتجيهم صعيبه بزاف. مهم جربوا هاد الوصفه هذه وردوا عليا، وكنتمنى منكم تبارطاجيو هاد الوصفه هذه باش كلشي يستافد وكلشي يعمل هاد الوصفه هذه اللي سهله بسيطه والمكونات راه موجوده يعني في كل دار. دابا انا غنستنى عليه حتى يسخن الزيت وهاد العسل والحامضه. هانتوما كيف كتشوفوا كتطلق داك السيرو ديالها. بقاو معايا حتى لاخر فيديو باش تشوفوا التتمه ديال الوصفه. كيف كتشوفوا من بعد ما سخن مزيان دابا غادي نضيف شويه ديال النافع. شويه ديال النافع هانتوما يعني غير شويه ديال النافع. فاش كيسخن داك الزيت والعسل غادي نضيف شويه ديال النافع وغنضيفوا شويه ديال السكنجبير، غير شويه ديال السكنجبير كيف كتشوفوا. هانتوما غير راس ديال المعلقه غادي نوضعو وغادي نخليه حتى هو تيسخن صافي. وغادي نطفي على البوطه. هانتوما شوفوا كيف بدا يغلي. انا نقرب لكم. هانتوما كيف بدا يغلي صافي. غادي نطفي البوطه دابا. غادي نطفي. هانتوما كيف كتشوفوا دابا غادي نغطيه. هانتوما يعني بعد ما درت شويه ديال السكنجبير والنافع صافي غادي تغطيو هاد الحامضه وغادي نخليه تقريبا واحد شويه تقريبا واحد 4 دقائق هكا 3 دقائق صافي. ومن بعد غادي ناخذ هانتوما غتشوفوا معايا شنو غادي ندير. يعني هذيك سميتو داك السيرو هو اللي غادي تشربوه ولا تعطيو وليداتكم. يعني غادي نصفيوه دابا من غادي نخليوه راه غادي يطلق السيرو ديال الحامض غادي يطلق. وغادي المنافع ديال النافع والسكنجبير حتى هي غادي تطلق. غادي نصفيوه ما غاديش ناكلوه هكاك. غادي نصفيه صافي. وداك السيرو غادي تحاولوا تتناولوا تعطيو وليداتكم وحتى الكبار. راه هاد الوصفه دقه بطله. كنتمنى منكم تجربوها وتبارطاجيوها. صراحه كيف قلت لكم كثير كيعاني من المشكل ديال النزلات ديال البرد
والسعال. هاد الوصفه خطيره يعني، غير جربوها وغادي تشوفوا النتيجه ديالها. من بعد ها نتوما كيف كتشوفوا خليتها واحد 5 دقائق. دابا غادي نصفيها باش ناخذ هذاك السيرو اللي محتاجه ليه. انا غادي ناخذ هكايا صفايه، غادي نحيد كيف كتشوفوا. ها نتوما شتي كيطلق هذاك السيرو. يعني دابا غادي نصفي. ها نتوما يعني كلشي يعني غتبركو غير هكا. يعني داك العسل والحامض والنافع والسكنجبير اللي درنا هو اللي حنا محتاجينه. يعني هذا السيرو راه خطير يعني، والسيرو درت لكم طبيعي. والطريقه ديال الاستعمال غادي تاخذوا 2 مرات في النهار، يعني في الصباح وبالليل ما تبغيو تنعسوا. وكيف قلت لكم راه مزيان للوليدات الصغار لان كتعذبهم هاد الكحبه فاش كتجيهم صراحه، راه كتعذبهم بزاف. صافي. وهذا هو السيرو اللي غادي نحتاجو ليه. كيف كتشوفوا ها هو طبيعي 100%. جربوه وردوا عليا غتشوفوا النتيجه. يعني من اول استعمال غتحسوا بان الكحه ما بقاتش عندكم. يعني غادي تشوفوا النتيجه اللي غادي تعجبكم بزاف. ما عليكم الا تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله. بارطاجيو هذه الوصفه، ما تنساوناش من اللايك باش كلشي يستافد ان شاء الله. وهذه الوصفه هذه قلت لكم راها طبيعيه وغتفيدكم بزاف يعني في هذه النزلات ديال البرد، وراها ممتازه. يعني ما عليكم الا تجربوها. يعني كيف قلت لكم غادي تاخذوها 2 مرات في اليوم. يعني دابا انا مثلا انا غادي ناخذها حتى انا دابا. هذه الوصفه اللي كندير، غناخذ دابا واحد المعلقه كبيره وبالليل غناخذ معلقه كبيره. وبالنسبه للوليدات الصغار غتعطيوهم معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره بالليل. وجربوها وكنتمنى منكم تردوا عليا. السلام عليكم، تنتلاقاو فيديو القادم ان شاء الله.